تسيركون. شيطان بوتين الذي سيمحو أوكرانيا وحلف الناتو من على الخارطة. صواريخنا الفرط صوتية لن تستطيع ردعها. بهذه الجملة رد الرئيس الروسي فلاديمير بوتين على تحذيرات نظيره الأمريكي جو بايدن حيال استخدام روسيا لأسلحتها النووية. الصواريخ الفرط صوتية تعتبر طفرة في عالم الحروب والعتاد العسكري، وكان لروسيا السبق في إنتاجها واستخدامها، وهي صواريخ تزيد سرعتها عن 5 أضعاف سرعة الصوت. تمكنت روسيا من صناعة صاروخ أفانغارد الذي تبلغ سرعته 27 ماخ، وصاروخ كينجال الذي تبلغ سرعته 12 ماخ. وعلى الرغم من تفوق هذه الصواريخ إلا أن صاروخ تسيركون أو زيركون الذي تقل سرعته ومداه عن أشقائه يعتبر الأخطر في منظومة عائلة الشيطان، لكونه يستخدم من قبل البحرية الروسية ومن الغواصات على وجه التحديد، لذا تكمن خطورته في عدم توقع مكان إطلاقه، وبالأساس هي صواريخ نووية لا يمكن لحاقها أو التصدي لها أو ردعها بأي شكل من الأشكال. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو مراجعة تفصيلية لواحد من أخطر الصواريخ حول العالم، الصاروخ الروسي تسيركون. القدرات القتالية وعوامل القوة. قبل الخوض في تفاصيل قدرة صاروخ تسيركون، نود التذكير بالمهمة التي أوجد لأجلها، حيث تكمن مهمته الرئيسية في إنهاء عصر حاملات الطائرات التي تتغنى الولايات المتحدة بأسطولها ذاك، كما يمكنه ضرب كافة الأهداف العائمة كالسفن الحربية والطرادات والمدمرات وناقلات النفط وسفن الشحن، وضرب الأهداف الساحلية والأهداف البرية الواقعة ضمن نطاق 1600 كيلومتر. يبلغ وزن الرأس الحربي القتالي لصاروخ زيركون 650 وحتى 880 كيلوغراما من المواد الصلبة شديدة الانفجار، ويمكنه حمل رأس نووي بقدرة 300 كيلو طن بدلا من الرأس الحربي التقليدي، ويبلغ أقصى مدى له 2000 كيلومتر عندما يحمل أخف رأس حربي. أما سرعته فتبلغ 9 ماخ، أي ما يعادل 10,000 كيلومتر في الساعة الواحدة، وهنا عامل القوة الذي يتمتع به هذا الصاروخ العنيف، حيث يشكل ضغط الهواء أمامه عند بلوغه هذه السرعة سحابة تعرف باسم سحابة بلازما، وبدورها تحجب الصاروخ عن موجات الرادار والإشعاعات والصواريخ الناشطة بالتوجيه الكهروبصري، مما يجعله صاروخا شبحيا من الفئة عالية التخفي. ويعتبر نظام التهديف أيضا من عوامل القوة في صاروخ تسيركون، حيث يتم توجيه الصاروخ عبر 4 أنظمة، هي نظام القصور الذاتي الذي تديره مستشعرات مدمجة في الصاروخ تمكنه من تحديد موقعه بشكل تلقائي، وأنظمة الملاحة العالمية بواسطة الأقمار الصناعية GPS GLONASS A، ونظام التلفزيون الذي يعتمد على مطابقة صورة الهدف التي يتم تزويد الصاروخ بها قبل إطلاقه مع الصور التي تلتقطها كاميرا مدمجة في الصاروخ. يقوم كمبيوتر مدمج في الصاروخ بمطابقة البيانات الواردة من الأنظمة الأربعة ومقاطعتها مع بعضها البعض، وتحديد نقطة منتصف يتجه الصاروخ نحوها بنسبة خطأ لا تزيد عن 50 مترا. أما عامل القوة الأخير فيكمن في عمل الصاروخ بشكل جماعي، حيث يتم إطلاق رشقة من صواريخ تسيركون تجاه هدف واحد، مما يعني أن هذا الهدف سيكون من الماضي بلا شك. المواصفات العامة. يبلغ طول الصاروخ الروسي 9 أمتار وعرضه 60 سنتيمترا، ويتم إطلاقه من منصات بحرية في السفن الحربية أو الغواصات النووية التي تحمل ما لا يقل عن 80 صاروخ تسيركون. يتم دفع صاروخ تسيركون إلى سرعة 9 ماخ بواسطة نظامي دفع، الأول يتم عن طريق محرك يعمل بالوقود الصلب لمسافة قصيرة، ثم يعمل المحرك الثاني الذي يعمل بالوقود السائل، وتبلغ عدد دورات المحرك 28,000 دورة في الدقيقة الواحدة.
كما يتميز صاروخ البحري بتصميم هندسي يسمح لكميات هائلة من الهواء بالدخول إلى المحرك لإتمام عملية الاحتراق. والهدف الآخر تمرير الهواء عبر هيكل الصاروخ، مما يؤدي لتقليل الاحتكاك والمقاومة والحرارة. كما أن نوعية المعدن وقد تكون خليطا من عشرات المعادن أو رمال السيليكون والكربون لتحمل درجات الحرارة التي قد تتجاوز 1000 درجة مئوية نتيجة الاحتكاك المباشر مع الهواء. ولولا التوصل لمعدن يمكنه تحمل تلك الحرارة أو التخلص منها، لكان الرأس الحربي انفجر بعد ثوان قليلة من عملية الإطلاق. والحديث عن التخفي هنا من نوع آخر، ليس كما الحال في الطائرات الشبحية أو الرادارات العكسية أو أنواع الطلاء المشتت لموجات الرادار، ولا أي من تلك التقنيات. فسرعة الصاروخ وحدها تتيح له العبور عبر موجات الرادار بسرعة هائلة تمكنها من قطع المسافة بين الموجة والأخرى دون أن تصطدم به الموجة. وقبل أن تنعكس الموجة إلى مستقبل الرادار، يكون الصاروخ قد قطع موجة أخرى أيضا، ما يعني أن الرادار سيكتشف هدفا يظهر لثانية ويختفي لعدة ثوان. وبالنتيجة ستكون أحدث منظومات الدفاع الجوي في مواجهة هدف لا يمكن رؤيته أو تحديد موقعه أو توقع مساره، ومن المستحيل اللحاق به. الحرب الأوكرانية. منذ إعلان روسيا لدخول صاروخ تسيركون في خدمة قواتها البحرية منتصف العام 2021، والمراقبون والمهتمون بالشأن العسكري ينتظرون تفاصيل أكثر حول هذا الصاروخ الذي يتم استخدامه لأول مرة في التاريخ من قبل منصات بحرية. إلى أن قام الأسطول الروسي في البحر الأسود في شهر فبراير من العام الجاري بإطلاق المئات من صواريخ تسيركون تجاه الأراضي الأوكرانية لتدمير مطاراتها وموانئها ومعسكراتها ومنظوماتها الدفاعية وغرف القيادة العسكرية خلال الأيام الأولى من الغزو الروسي لأوكرانيا، مما شكل صدمة لكل المراقبين الذين ظنوا أن هذه الفئة من الصواريخ ليست إلا صواريخ كاليبر المجنحة مع بعض التحسينات. وأصبح انتشار منصات تسيركون في الغواصات النووية الروسية المتطورة للغاية يشكل تهديدا وجوديا لأقوى الأساطيل البحرية في العالم، فالغواصات الخرساء والشبحية لا يمكن اكتشافها أو تحديد موقعها أساسا، إضافة لاستخدامها أسلحة لا يمكن رصدها ولا يمكن توقعها، مما يعني أن حاملات الطائرات الأمريكية والبريطانية والفرنسية والأوروبية وسفنهم الحربية ستفكر عشرات المرات قبل أن تبحر في المياه التي تبحر فيها قوات روسيا عادة. وأنت عزيزي المشاهد، ما تقييمك لقدرات صاروخ زيركون؟ وهل تعتقد أن الولايات المتحدة وحلف الناتو قادرين على ردعه؟